في واحد الجلسة في واحد القهوة، راه قلت لكم واحد النهار جاني ما كانش وقعت، واحد بارساوي وواحد ريالي. هذاك الريالي راكب جالس اللور، وذاك البارساوي اللي هما من البارسا تاع دوك الخرمازه، انا بارساوي ريالي، تيتقلق لا قلتي ليه البارسا ولا قلتي ليه شي حاجة. بحال واحد الناس جا عندي واحد بعقلو في الشارع، اش قال لي؟ واسي الخراز، وتذكر البارسا وما تذكرش الريال، وحشومه عليك. والريال تيرا فرقه تسير، وسير قابل ولادك البارسا ولا الريال. هذاك اللي تبارك عليه بيت نقعد فرح، وهذا الاخر يقول لي ماك تغوت، ماك ما جايين اللعب ما جاي. قال لي المهم البيشتي كي داير ماشي، قال لي ماك ما مالك، هو يضربوا بواحد القرعة كنشربها، هرس ضرب قرعه هنا قتلو. جات جبناه هذاك دخلناه القتل العمد وجلسنا قدامنا، وجات واحد مو اختو، السلام عليكم. السلام اخويا، راه عنده وليدات، راه جوج وليدات وكذا. قلنا له قتل روحه لا، قال لك وراه قتل روحه اخويا، راه زعما ما دارهاش ليه بالعاني، وراك شتي على عينيك في القهوة هما راه صحاب. قلت لها شوفي اش غديري دابا، هاد الدري ولدك اللي عنده جوج وليدات خلاهم، ديري لي محامي غادي يجي. قلت لك واش غنديرو؟ قلت لي وانا ندور في هذاك، قلت لي شوف مع تعرف شي واحد في الريال، ندور مع امك، قول لها تمشي للريال ولا تمشي عند البارسا، نقول لهم انا قتلت من اجلكم الريال، سير عند رولاندو ولا سميتو رولاندينو، سير عنده قول اخو رولاندو لاباس بخير، خير رولاندو ارحم باك، انا كنت في القهوة ديال المجتمع، عرفتي ديك القهوة تما، ولما واحد اخينا بقى تيعاير في الريال، اخو انا ما شعرتش وانا ضربته. دابا اخو وقفوا معنا، ولا يقدر رولاندو صيفط لكم شي محامي تيهضر بالاسبانيونيه، يجي يبقى يهضر بالاسبانيونيه في المحكمة هنايا. الله يهدينا، نتمنى من الله.